يما رجع قعد بمكانك. حبيبي، ليش ضايج؟ ليش ضايج؟ ليش اهلي قاعدين بالاخير وما قاعدين يم اهلك؟ فرق بين أهلي وأهلك هواية. أنا بنت وزير وأنت ابن عم النظافة. خليني ساكتة أحسن. صدق الله، فدوى طولك يا يما، طالع يجن ولكم طق قلبي عليه، اروح ابارك له وابوسه. هلا يما. ليه بعد روحي. هلا، هلا بريحتك. يما. هلا يما. فدوى هلا. طولك. مبروك يما حبيبتي، مبروك بنيتي، ما شاء الله، صلوات على محمد. خلي أمك ترجع لمكانها لأن لبسها ما يليق وكاميرات تصور وأني مشهورة. يما رجع قعد بمكانك. لا تمشي لحظة، انتظر، خلينا واد عنك شي قنع عيوني بعد ما.